وفقا لصحيفة وول ستريت جورنال في 11 من أغسطس، كتب السيناتور الأمريكي روبيو مقالا في الصحيفة لفضح وانتقاد حملة القمع التي تشنها الحكومة الصينية ضد الأقليات المسلمة، مطالبا بتطبيق عقوبات على عضو المكتب السياسي للحزب الشيوعي الصيني وسكرتير لجنة الحزب في شينجانغ تشين شانغو بحسب القوانين العالمية. واكتسب تشين شانغو تجربة القمع لأول مرة في التبت، وعندما تم نقله إلى منطقة شينجانغ ابتكر العديد من الوسائل في القمع والاضطهاد وتوسيع معسكرات الاعتقالات وإعادة التوطين في شينجانغ. واقترح روبيو أيضا معاقبة جميع المسؤولين الحكوميين والكيانات التجارية التي تساعد في إنشاء مرافق الاحتجاز والمراقبة في شينجانغ. وينبغي على حكومة الولايات المتحدة وضع وكالات الأمن القومي الصينية ضمن قائمة المرفوضين، وعدم إصدار تأشيرات دخول للمديرين التنفيذيين والإداريين لشركات الإعلام الحكومية الصينية العاملة في الولايات المتحدة، حتى تقوم الحكومة الصينية بإغلاق جميع معسكرات مراكز إعادة التأهيل والتعليم الثقافي، وإطلاق سراح الإيغور الذين تم اعتقالهم واحتجازهم. في إطار جهود الحكومة الكازاخستانية، تم إنقاذ 625 شخصا من القازاق الذين تم اعتقالهم وسجنهم من قبل الحكومة الصينية واحتجزوا فيما يسمى مراكز إعادة التأهيل والتعليم الثقافي. ووفقا للتقارير، قال وزير خارجية كازاخستان خيرت عبد الرحمنوف إن الأفراد الذين تم إنقاذهم سيعودون إلى ديارهم. قالت لجنة تابعة للأمم المتحدة إنه وفقا لتقارير عديدة موثوق بها تم احتجاز الملايين من الإيغور سرا تحت اسم محاربة التطرف الديني والحفاظ على الاستقرار. وحولت بكين منطقة شينجانغ ذاتية الحكم لقومية الإيغور إلى معسكر اعتقال كبير. وعقدت لجنة الأمم المتحدة لمناهضة التمييز العنصري مراجعة لتطبيق الصين للاتفاقية الدولية لمناهضة التمييز العنصري يوم الجمعة. وقد أثارت حالة حقوق الإنسان للإيغور في إقليم شينجانغ اهتمام اللجنة الشديد، ونقل عضو اللجنة جاين ماكدوغال تقارير عديدة أن ملايين من الأقليات المسلمة الإيغورية في شينجانغ سجنوا في معسكرات إعادة التأهيل والتعليم الثقافي، والتي تغرس سياسة مبادئ الشيوعية والعمل على غسل دماغهم. ويتم اعتقال السكان الذين تتراوح أعمارهم ما بين 12 و 65 عاما، ويتم أخذ العينات من الحمض النووي وبصمات الأصابع والعيون وكذلك بصمة الصوت. ويعتقد أن التعديلات الأخيرة على قوانين الأمن القومي في بكين وقوانين مكافحة الإرهاب وقوانين الشؤون الدينية قد قامت بفرض سيطرة أكبر وأشد صرامة على الإيغور والأقليات الإسلامية الأخرى. وأشارت إلى أن عدم الدقة للأمن القومي بخصوص الجرائم المتصلة بالإرهاب والتطرف أدت إلى إساءة استخدام المحاكمات والإدانات التعسفية والتمييزية. وفقا لتقرير نيويورك تايمز، قالت الأستاذة بجامعة شينجانغ رايلا داوود في اتصال هاتفي مع صديق أجنبي في ديسمبر من العام الماضي أنها سوف تسافر إلى بكين، ومن ثم فقد الاتصال بها ولم نحصل على أي أخبار حولها. وتعرف رايلا داوود من قبل المنظمات الدولية في الثقافة الشعبية الإيغورية والموسيقى الإيغورية والحرف اليدوية الإيغورية، وتتمتع بسمعة في المجالات ذات الصلة الدولية أنها مفكرة من الإيغور، وفقد الاتصال بها منذ 8 أشهر.